السلام عليكم. من بعد غيبه طويلة كنرجع لكم بواحد التحلية ديال البراونيز. نعطيكم المقادير. فيها 400 غرام ديال الزبده، 400 غرام ديال الشوكولات، كنديرو 200 غرام riche و200 غرام شوكولا عادي. عندنا 150 غرام ديال الكركاع اللي كنهرمشوه شوية كبير، وعندنا 8 البيضات، 320 غرام ديال السنيده و 320 غرام ديال الدقيق، واحد 15 غرام ديال الخميره. اولا غنبدا ندوب الزبدة تكون noisette، عاد من بعد غنزيد عليها الشوكولات، ومن بعد ما ندوب الزبدة نرجع معكم. هذه هي الزبدة من بعد ما ذوبناها، ماشي كاع غتولي beurre noisette، اللي غتكون شوية لونها غامق، المهم توصل لهاد الحاله. من بعد غنزيد عليها الشوكولات. هذه التليفون كنت زدت الشوكولات العادي، دابا غنزيد الشوكولات riche على ديك الزبدة اللي ذوبنا، نتسناوها باش تذوب ونمشيو نطربوا البيض. ناخذ البيض، قلنا 8 البيضات، قلنا 8 البيضات، نضربوهم مع السكر. لان الصوت مجهد ديال هذه العجانه، غادي نرجع معكم من بعد ما نطرب البيض. دابا نحاولوا نضيفوا الخليط ديال الزبدة الشوكولات اللي ذوبنا، نعاودو نخلطو. الا نسيت ما قلت لكمش واحد القبيصه ديال الملح غنزيدها مع الدقيق. خلطوا تينسجم الخليط ديال البيض مع الشوكولاتة ديال البيضة. ودابا غنحاول نزيد الدقيق اللي نكونوا مغربلين قبل. غنزيد الخميره 15 غرام ونخلط. غير واحد دوره خفيفة. وهذا هو الخليط ديالنا واجد. ناخذ واحد ال moule اللي نكون دهنت بالزبده، المهم الخليط كنحتفظوا به تقريبا واحد الساعة في الثلاجة. انا نخويه هنا ونديرو في الثلاجة. نسالي ونرجع معاكم. وهذه هي البراوني من بعد ما خرجنا الفران. اما تخليوها بحال هكا ولا ديروا فوق منها ال ganache، يعني نفس كميه la crème fraîche مع نفس كميه تاع الشوكولاته.